كان هناك شخص يدعى أحمد، وكان متزوج ويعيش حياة سعيدة. وفي أحد الأيام ذهب بمفرده لتناول الغداء الذي أعدته والدته خصيصا لأجله. وأثناء تناول الطعام تحدثت شقيقته الوحيدة بكلمات أثارت الشك بداخله في زوجته. وحينها تدخلت والدته وقالت له: أريدك أن تتناول طعامك بشكل جيد. اعلم أنني قمت بإعداد الطعام الذي تحبه خصيصا لأجلك، ولكن ألم يكن من الأفضل أن تتصل على زوجتك لتأتي وتتناول معنا الطعام؟ فقال لها الزوج: أمي إنها ستتناول طعام الغداء اليوم مع والدها في الشركة. وهنا تدخلت شقيقته في الحوار وقالت له: وهل أنت متأكد أنها ستتناوله مع والدها تحديدا وليس مع أحد غيره؟ فقال لها شقيقها: ماذا تقصدين بكلامك؟ تدخلت الأم وقالت: يا حبيبي إنها صغيرة في السن ولا تقصد شيئا. فردت شقيقته على سؤاله: إنني لم أقصد شيئا، ولكنني أهتم لأمرك ولمصلحتك. بالطبع فأنت شقيقي، وما جعلني قلقا عليك تلك الثقة التي أراها في عينيك عند الحديث بشأن زوجتك. فقالت الأم لها: وما العمل معك؟ ألم أخبرتك أن تكفي عن ذلك؟ فقالت ابنتها: ألم يكن على الدوام يسألني ابنك مع من أنا وأين، ودوما يطلبني من خلال مكالمة فيديو ويأمرني أن أصور له المكان، فلماذا يفعل هذه الأمور معي ولم يفعلها مع زوجته؟ فقال شقيقها لها: ماذا تريدين من كل ذلك؟ تدخلت الأم وقالت: تناول طعامك يا حبيبي ودعك منها. وأمسكت بذراع ابنتها بشكل مؤلم وهمست على قدر المستطاع وقالت لها: ضعي لسانك في فمك واخرسي نهائيا. ولكن كانت ابنتها مصرة في المضي قدما في الحديث وقالت له: لا أريدك أن تضع ثقتك كاملة بها. وحينها لم يكمل طعامه وبات غاضبا من قولها. وعندما انتهى صعد لشقته والتي كانت بالدور الأعلى، فوجد زوجته تجلس على الأريكة تشاهد التلفاز، وكانت في عالم آخر حينها بعدما رأت صورا على مواقع التواصل الاجتماعي للشاب الذي كانت تحبه قبل زوجها، وقد تزوج من صديقتها، ومن خلال الصور يهنآن سويا. فتذكرت موقف مر مع زوجها ببداية ارتباطهما ببعضهما البعض. فقال لها الزوج: أخبريني لماذا أحببتيني وتمسكت بي؟ فقالت له الزوجة: أحببتك لأن كل شيء بك مميز، ولأنني بالوجود معك أشعر بمشاعر وأحاسيس لم أشعر بها من قبل. فقال الزوج: من كلامك يعني أنك خضت تجربة الحب مسبقا. فقالت الزوجة دون تردد: نعم، لقد خضت تجربة مع حسام ولكنها لم تنجح. فقال الزوج: حسام من؟ فقالت الزوجة: حسام كان خطيبي مسبقا ولكننا لم نكمل مع بعضنا وانفصلنا. فقال الزوج: وهل تراني أنا مميز أم حسام إذن؟ فقالت الزوجة: أعتقد أنني لو رأيته مميزا لتمسكت به وما تركته، ولو كنت رأيت أحدا متميزا عنك لما اخترتك وتزوجت بك. ولكن زوجها أصر عليها في سؤاله وقال لها: وما كان سبب انفصالكما إذن؟ قالت الزوجة: لقد وصلنا لمرحلة عجزنا فيها على الاستمرارية والتقدم في علاقتنا خطوة واحدة. فقال الزوج: والانفصال كان قرارك أم قراره؟ قالت الزوجة: لقد كان قراري أنا. وفي هذه اللحظة وبينما كانت الزوجة
هائمة في أفكارها. اقترب منها زوجها ولكنها لم تشعر بوجوده حتى وضع يده على كتفها وقال لها: فيما تفكرين؟ ابتسمت الزوجة وقالت له: ولا شيء، لقد كنت أفكر في بعض الأشياء. فقال الزوج: وماذا كنت تفعلين؟ قالت الزوجة: لقد كنت أشاهد التلفاز ولكني شربت بعض الشيء. فقال الزوج بود ولطف: هل من الممكن أن تصنعين لي كوبا من الشاي؟ قالت الزوجة: وهل من الممكن أن تتناول بجانبه قطعة من الكيك؟ ابتسم الزوج وقال: بكل تأكيد حبيبتي. ذهبت الزوجة للمطبخ لتعد الشاي والكيك، ولكن الزوج لم يكن استطاع بعد أن يخرج كلمات شقيقته من رأسه، فوجد نفسه وقد أمسك بهاتف زوجته وأراد أن يبحث عما بداخله، ولكنه لم يكن يعلم كلمة السر، لذلك فشلت محاولاته لفتحه وبات متضايقا. وعندما عادت زوجته لم تلاحظ شيئا، وتواترت بينهما الأيام، غير أن الزوج يزداد شكا في زوجته حتى قرر مراقبتها، ولكنه لم يجد عليها شيئا. وذات ليلة راوده حلم، وقد كان حلمه عبارة عن أنه فقد زوجته بعد الكثير من المشاكل حول أفعاله، وأنها انفصلت عنه وعادت لخطيبها السابق، والذي شعر بالنعمة التي حرم منها بسبب زواجه بها. استيقظ الزوج من نومه ليجد أذان الفجر، فتوضأ وذهب للمسجد لأداء الصلاة به، وهناك ألقى عليهما الإمام خطبة قصيرة في عاقبة سوء الظن، فسمعها الزوج وأخذها كرسالة له لكي يستفيق من غفلته قبل أن يستيقظ منها على كابوس فقده لزوجته والتي يحبها بشدة، فنسي كل ما قالته شقيقته، ولا سيما عندما وجد معاملة طيبة من زوجته، والتي لأجله تعلمت كل الأكلات التي يحبها على الرغم من أنها لا تجيد الطهي من الأساس، كما أنها كانت دوما تجدد من هيئتها ومظهرها بكل ما أوتيت من قوة، وتشتري له الأشياء وتقدم له الهدايا. فقرر أن يحسن من معاملته لها وأن يجعلها حرفيا ملكة متوجة على قلبه وملكة فوق رأسه. وبعد قليل من الشهور رزق بأول مولود لهما، وكانت القصة من بدايتها لنهايتها مجرد غيرة من شقيقته، والتي انصلح حالها بمجرد أن تمت خطبتها لشاب على خلق ودين. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.